بفضل الله العصر كله من عنا حامي وبارد، وهي المكنة. عنا زيت جوز الهند سمن، تقدر تستعمله للأكلات الحلويات، تقدر تستعمله كدهن للبشرة، للشعر، لتقصف الشعر، وللقشرة، وللمشاكل البصلة، ولخفة الشعر. كله من جوز الهند. زيت جوز الهند عصر. زيت حبة البركة، وما أدراك زيت حبة البركة. هذا الزيت يلي فيه فوائد جمة للمناعة وللرئتين وللبنكرياس وللبروستات، للزهايمر والخرف وللخلايا العصبية، حتى الخلايا العصبية التالفة يعيد بناءها. زيت الحبة السوداء، زيت حبة البركة. أيضا عنا خلطة الزيوت الخاصة بالسعال وبالربو وبالرئتين، اللي بتيجي عبارة عن زيت وعسل. عسل حر طبيعي فيه مواد خاصة للربو وللحساسية، علاج تام بإذن الله. أيضا في عنا اللي على طول الناس بتفكر فيه، يلي هو الحلتيت. أكيد سامعين بالحلتيت. الحلتيت طارد الجن وطارد السحر والعين، رائحته جدا قوية ونفاذة. طارد بشكل كبير للسحر، للعين، للحسد، كل المواد بإذن الله، جميع الأعشاب، جميع الأمراض يلي الناس. عنا أيضا زيت الجوز. الناس اللي بتشتكي من مشاكل الصداع النصفي، مشاكل النخاع الشوكي، مشاكل في الخرف أو قلة التركيز، للزهايمر، لكبار السن. زيت الجوز أيضا مفيد جدا للرجال مشان موضوع البروستات وهرمون التستوستيرون ومشاكل الذكورة. كل المواد بإذن الله موجودة عندنا، رقمي عم بيطلع ضمن الفيديو، ضمن اسطنبول وضمن تركيا وضمن سوريا. التوصيل إلى باب البيت، ما عليك إلا تتواصل، تقول لي شو مرضك، بقول لك شو علاجك بإذن الله. من عندنا بيوصلك لباب البيت. وأيضا لخارج تركيا، مثل ما على طول بنعرف، إذا في لكم أقرباء أو أصدقاء بيستطيعوا أن يوصلوكم إياها، أنا بعيوني بوصل لهم إياها. والأسعار بنور الله، ما في تجارة بالموضوع. في الأهم هو شفاء، وهو الشافي هو الله. حياكم الله جميع. شاركوا هذا الفيديو لتعمل فائدة للناس، لأني بهذا الفيديو ذكرت المواد وذكرت فوائدها. يعني فيكم كمان تشتروها من، إذا في حواليكم كمان محلات عطارة ومحلات أعشاب بتقدروا تشتروها. حياكم الله، والسلام علينا وعليكم.